في معلومات جدية ساهمت فيها شعبة المعلومات، قدرت أن تحبط عملية كبرى لتفجير طائرة على الخطوط الإماراتية متوجهة من أستراليا لأبو ظبي بواسطة انتحاري لبناني من بيت الخياط من الشمال. القصة بدأت قبل أكثر من سنة، لأنه واحد من الإخوة، وهن 4 إخوة، واحد من الإخوة انتقل لسوريا لمنطقة الرقة. لا، اسمه طارق خياط، انتقل لسوريا لمنطقة الرقة وتمركز هناك باعتباره أحد قياديين تنظيم داعش الإرهابي. منذ ذلك الحين شعبة المعلومات فاتت برصد جدي لإخواته اللي موجودين، بيروحوا وبيجوا على لبنان، بس حقيقة أني موجودين بأستراليا، وتابعوا مع السلطات الأسترالية هذا الموضوع، لأنه هن 3 إخوة بيزوروا لبنان بس هن مقيمين بأستراليا. بعد متابعة لمدة سنة لزياراتهم ولاتصالاتهم بنص شهر تموز الماضي وصل أخوه اللي اسمه عامر خياط لوحده على لبنان بعيد الفطر كان، بينما اخوانه 2 خالد ومحمود ما اجوا، فتم وضعهم ايضا تحت المراقبة المكثفة، لانه تبين انه في اتصالات كانت عم تصير معظم الوقت بين المسؤول في الرقة اخوهم وبينهم عبر عدة وسائل الاتصال المتاحة. أثناء التحضير جابوا لعبة باربي كبيرة، عبوها متفجرات، وعبوا ماكينة فرم لحمي بذات الوقت متفجرات، باعتبار انه اذا وحدة تعطلت الثانية بتنفجر. واتفقوا انه عامر بيحمل هول 2 وبيطلع على الطيارة، وخلال بعد 20 دقيقة من انطلاق الطيارة بتتم عملية التفجير. بالصدفة لسبب أو لآخر طائرة الإمارات بتزين الشنط الهاندي باج، اللي بتحملهم بإيدك، مش مثل باقي الطيران إنه المهم حجمها يكون مناسب مش بس وزنها. تبين إنه فيها 7 كيلو زيادة، رغم إنه في صديق له لعامر جرب يسهل له أمر خروجه من المطار بسيدني، ولكن بسبب الوزن تعطلت العملية، وبدأت المتابعة بالتنسيق بين شعبة المعلومات وبين الجهاز المعني بأستراليا. المؤسف انه هذه الطيارة كان عليها 120 لبناني من اصل 400 راكب.